بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين، وآخرين منهم لما يلحقوا بهم، وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا، بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله، والله لا يهدي القوم الظالمين. هذه الآيات من سورة الجمعة، وسورة الجمعة سورة مدنية. بدأ الله تبارك وتعالى هذه السورة بقوله جل وعلا: يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. التسبيح هو التنزيه والتقديس، والله هو سبوح قدوس المقدس المنزه سبحانه وتعالى عن كل عيب ونقص، فهو منزه عن الولد، لا ولد له سبحانه وتعالى، سبحانه أن يكون له ولد. قالوا اتخذ الله ولدا، سبحانه هو الغني، بل له ما في السماوات وما في الأرض. فالله يقدس وينزه ويسبح أن يكون له ولد، أن تكون له زوجة، أن يكون له ند، منادد، شريك، ظهير، معين، كفؤ. كل هذا ينزه الله تبارك وتعالى عنه. هو الواحد الأحد، الفرد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحانه وتعالى. ينزه الله تبارك وتعالى عن كل صفات المخلوقين، صفات النقص في المخلوق، فإنه لا مخلوق تكمل صفته بكل معاني الكمال مهما كان. ففي العلم لا يوجد مخلوق يعلم كل المعلومات، يعلم ما في السماوات وما في الأرض، وإنما لا علم للمخلوق إلا ما علمه الله تبارك وتعالى. سبحانك تقول الملائكة: لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتقول الرسل عندما يقول الله تبارك وتعالى لهم: ماذا أجبتم؟ قالوا: لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. فلا أحد يعلم من العلم إلا ما علمه الله تبارك وتعالى، ولا يوجد من يعلم الأمور، يعلم كل الموجود، فلا يعلم كل الموجود إلا الله سبحانه وتعالى، فهو الذي وسع علمه كل شيء، قد أحاط بكل شيء علما سبحانه وتعالى. أما الموجود المخلوق فإن علمه بقدر ما يعطيه الله تبارك وتعالى. يسألونك عن الروح، قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. والسمع صفة يتصف بها المخلوق، لكن سمع كل مخلوق يعني مناسب لحاله، على قدر حاله، يسمع في حدود السمع الذي جعله الله له. وأما الذي وسع سمعه الأصوات كلها فهو الله وحده سبحانه وتعالى. سبحان من وسع سمعه الأصوات، فسمع الله تبارك وتعالى يسع كل صوت، لا يغيب عنه دبيب نملة سوداء
على صفات ملساء في ليلة ظلماء لا تغيب عن الله، لا تغيب عن سمعه سبحانه وتعالى. فنملة تسير بقدمها هذه الصغيرة الرقيقة على صخرة ملساء لا تصطدم بشيء في ليلة ظلماء يسمعها الله تبارك وتعالى ويراها الله تبارك وتعالى. كذلك الله تبارك وتعالى لا يغيب عنه عن يعني بصره شيء في كل الوجود سبحانه وتعالى. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض، ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. فلا يوجد من يحيط بصره بكل الوجود، بل الذي يحيط بصره ويعلم كل الوجود هو الله وحده سبحانه وتعالى. وكذلك قد يتصف المخلوق بالرحمة، لكن رحمته محدودة، وأما الذي وسعت رحمته كل الوجود فهو الله سبحانه وتعالى. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما. ثم يعتري المخلوق، هذا بالنسبة يعني في صفات الكمال. صفات الكمال التي في المخلوق مناسبة لحال، وأما صفات الكمال التي لله تبارك وتعالى فهي لائقة بذاته ليس فيها نقص بأي وجه من الوجوه. فالله لا يعتري علمه نقص، لا، ما في شيء يخرج عن علمه، ولا قطرة ولا وقوع مجرد سقوط ورقة من شجرة، هذه لا يمكن أن تسقط من علم الله تبارك وتعالى، فلا تسقط إلا بعلمه. لا يمكن أن تسقط ورقة من شجرة في أي مكان في هذا الوجود إلا وهذا بعلم الله تبارك وتعالى يعلم. وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين أحصى الله تبارك وتعالى ودونه. وأما صفات النقص التي في المخلوق فإن الله منزه عنها. فالمخلوق له بداية وله نهاية. الله سبحانه وتعالى هو الأول الذي ليس قبله شيء، والآخر الذي ليس بعده شيء. المخلوق يموت، الجن والإنس يموتون، والله سبحانه وتعالى هو الحي الذي لا يموت، وتوكل على الحي الذي لا يموت. العبد يمرض، والله تبارك وتعالى لا تصيبه آفة. العبد ينام، مخلوق ينام، الإنسان ينام والجن ينامون والشجر ينام، ديت ينام يجي له وقت فترة ديت. والله سبحانه وتعالى الحي القيوم الذي لا تأخذه سنة ولا نوم سبحانه وتعالى. الظلم الله منزه عنه سبحانه وتعالى. العبد يظلم، الإنسان ظلوم جهول، وأما الله تبارك وتعالى فإن الله لا يظلم مثقال ذرة وما ربك بظلام للعبيد سبحانه وتعالى. فكل هذا من تنزيه الله تبارك وتعالى تسبيحه. شهد الله تبارك وتعالى، الله يشهد له يعني بهذا، يسبحه سبحانه وتعالى كل من في سماواته وكل من في أرضه، والملائكة أعظم يعني خلق الله تبارك وتعالى تسبيحا له، كما قال جل وعلا عنهم يسبحون الليل والنهار لا يفترون. الملائكة يسبحون الله يعني ينزهون الله تبارك وتعالى عن كل هذه يعني النقص والمعايب ليلا ونهارا كل الوقت لا يفترون. والفتور شيء من الضعف، يعني لا يصيبهم أي نوع من الضعف عن قيامهم بتسبيح الله تبارك وتعالى وتنزيهه سبحانه وتعالى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، ينزه الله تبارك وتعالى عن كل ما وصفه به الجاهلون. هذه الأمم الكافرة والجاهلة والفاسقة، الجن الكافر الإنس الكافر، قد قالوا على الله تبارك وتعالى أقوال عظيمة. والجن قالت وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. قد قالوا فكل ما قاله المفترون عن الله تبارك وتعالى ممن أنكروه وجحدوه، كالذين قالوا ما هي، قالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن مبعوثين، والذين اتخذوا آلهة معه فقالوا له ولد،
ككفار مشرك العرب الذين قالوا الملائكة بنات الله، أو النصارى الذين قالوا عيسى ابن الله، أو اليهود الذين قالوا عزير ابن الله، أو الذين نسبوا الألوهية وقالوا إن الله يحل في مخلوقاته. هذه الأمم الجاهلة المشركة الكافرة قالت على الله تبارك وتعالى مقالات عظيمة جدا، وأعظم هذا قولهم اتخذ الله ولدا، وقالوا اتخذ الله ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. انظر تصورات الأمم الجاهلة منذ وجد الجهل ووجد الشرك، كم كتبوا، كم ألفوا، كم اعتقدوا، كم قالوا. تسبيح الله تنزيه عن كل هذه المقالات، تنزيه الله تبارك وتعالى عن كل ما قال فيه الظالمون وقال فيه الجاهلون، كما قال جل وعلا سبحان ربك رب العزة عما يصفون، يصفه هؤلاء المجرمون، وسلام على المرسلين. فهؤلاء الذين هم وصفهم هو الوصف الصحيح، لأن المرسلين هم الذين أتوا بالخبر اليقين والصفة الصحيحة عن الله تبارك، وصفوا الله تبارك وتعالى بما وصف به نفسه وبما أخبرهم سبحانه وتعالى به. فسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد بالألف واللام الاستغراقية، كل معاني الحمد لله تبارك وتعالى لصفاته ولأفعاله، كل صفاته كل أسمائه حسنى، وكل صفاته خير، وكل أعماله خير سبحانه وتعالى، فلا يقضي إلا بخير سبحانه وتعالى. يسبح لله، ينزهه سبحانه وتعالى ويبعده عن كل هذا، يعني عن هذه المعاني التي ذكرناها، معاني النقص، ما في السماوات وما في الأرض، ما في السماوات من الخلق وما في الأرض من الخلق. يسبحون الله تبارك وتعالى أهل الإيمان بلسان مقالهم، وهذه لسان المقال ممكن نعلم بعضها ولا نعلم، فنحن نعلم مقالة الإنس والجن سبحت الله تبارك وتعالى بما قالها تعلم، وهناك هذه الجمادات التي تسبح الله، والطير الذي يسبح الله تبارك وتعالى بلغاتهم التي يعلمها الله تبارك وتعالى، كما قال جل وعلا وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. لا يفقه العباد كيف تسبح هذه الجمادات وهذه النباتات وهذه الموجودات لله تبارك وتعالى، وكيف تسجد له. ألم ترى أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه. كل من هذه الموجودات قد علم كيف يصلي ويسبح لله تبارك وتعالى، وكذلك قد علم الله كيف يصلي له هذا المخلوق وكيف يسبح له. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض بلسان القال وبلسان الحال. أما بلسان الحال فإن وجود الموجودات هو تسبيح لله تبارك وتعالى، لأن وجود الموجود على هذا النحو من الخلق الدقيق، فالله قد أحسن كل شيء خلقه. ما في مخلوق من النملة الصغيرة إلا وهي خلق محكم، إلى الفيل الكبير، إلى المجرة، الذرة الصغيرة إلى المجرة الكبيرة، كله في خلق محكم غاية الإحكام. فالله هو الذي أحسن كل شيء خلقه، وبدأ خلق الإنسان من طين. هذا الخلق الذي قد أحسن خلقه على هذا النحو هو يسبح الله تبارك وتعالى بحاله بوجوده، لأن خلقه على هذا النحو المتقن وارتباطه مع بقية الخلق على هذا النحو كذلك المترابط الوحدة الواحدة، هذا دليل على أن الله تبارك وتعالى هو الإله الواحد الذي لا إله إلا هو. فيسبحه بلسان حاله أن يكون لله شريك، أن يكون له ولد، لأن لو كان له ولد ولو كان له شريك لفسد هذا الكون، لفسد الخلق. ولو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا ليغالبوه.
وقال بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولا على بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون. وقال أيضا سبحانه وتعالى لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. فسبحان الله رب العرش عما يصفون. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا، يفسد هذا الكون، لا يمكن أن يكون هنا. فصلاح هذا الكون وبقاؤه على إتقانه وإحكامه هذا بدلالة الحال مسبح لله تبارك وتعالى. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض. الملك اسم وصفة، فالله الملك هذا اسمه من أسمائه سبحانه وتعالى الحسنى، وهو صفة من صفاته سبحانه وتعالى، يعني معناه، فهو يعني الاسم له معنى مشتق من الملك، فهو يملك وهو الملك على الحقيقة. لا ملك على الحقيقة إلا الله، وكل غيره ملكه عاري، ملك استعارة أخذه من غيره، أخذه من الله تبارك وتعالى. الله هو الذي يعطيه الملك ويسلبه وقت ما يشاء. قل اللهم مالك الملك، كل الملك كل ما سوى الله يملكه الله تبارك وتعالى، يملكه ذاتا، يملك رقبته، فهو الذي أوجده سبحانه وتعالى، ويملكه تصريفا، فهو الذي يصرف. لا يستطيع مخلوق ولا ذرة صغيرة أن يتصرف أي تصرف إلا في الإطار، في القرار، في القضاء الذي قضاه الله تبارك وتعالى. فبقاؤه الله هو الذي أبقى هذه المدة، وفرحه وسروره وضعفه وقوته ومرضه وصحته وضلاله وهدايته كله بيد الله سبحانه وتعالى. فالتصريف في المخلوقات كلها الله هو المتصرف سبحانه الله، فهو مالك الملك ذاتا وتصريفا سبحانه وتعالى، فالملك كله له. الملك على الحقيقة، وأما غيره فملكه عالي، كما قال جل وعلا قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. فهو الملك على الحقيقة سبحانه وتعالى. القدوس صفة مبالغة من القداسة، والقداسة النزاهة، فهو الرب القدوس المقدس المنزه سبحانه وتعالى عن كل صفات النقص التي تعتري المخلوق، وأن يعتري صفة من صفاته نقص. صفات كماله كمال لا يعتريه نقص، فعلمه يسع الموجودات كلها سبحانه وتعالى، ورحمته تسع كل موجود، وسمعه سبحان من وسع سمعه الأصوات سبحانه وتعالى. لا يوجد صارخ ولا مصوت ولا قائل ولا متكلم ولا مناجي لا يسمع الله تبارك وتعالى نجواه أيا كان هذا المتناجي الذي يتكلم سرا، يعلم السر وأخفى. فالله سبحانه وتعالى هو القدوس المقدس عن كل نقص وعيب سبحانه وتعالى، لا تأخذه، لا تعتريه آفة من الآفات سبحانه وتعالى. العزيز الغالب، الغالب الذي لا يغلبه أحد، فلا غالب له سبحانه وتعالى من خلقه قط. ما يمكن هناك من يغلب الله تبارك وتعالى ويسبقه مهما كان. لو كان مخلوق أعطاه الله تبارك وتعالى من القوة والقدرة ما يكون، لا يفوت الله ولا يغلبه، لأن الله هو الذي خلقه. فالملائكة الذين هم أعظم الخلق خلقا فإنهم كذلك يخافونه سبحانه وتعالى ويفعلون ما يؤمرون، لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. فهم الله تبارك وتعالى ديت تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم. فالله هو العزيز الغالب الذي لا يغلبه أحد، الحكيم الذي يضع كل أمر في نصابه. الحكيم يعني أن أعماله سبحانه وتعالى مقتضى العلم الكامل، فكل أمر يعمله ويقضي به إنما هو في مكانه الصحيح، هداية وإضلالا، خلقا،
سبحانه وتعالى تصريفا كل أعماله بمقتضى الحكمة، فكل أمر من أموره إنما هو واقع في الموقع يعني الصحيح سبحانه وتعالى، وليس هناك أمر طائش ولا خارج عن الحكمة ولا لعب. لا، تعالى الله تبارك وتعالى أن يكون في أعماله لعب أو هزء أو سخرية أو أن أمرا خارج عن مقتضى الحكمة، بل الله تبارك وتعالى هو الحكيم الذي يضع كل أمر في نصابه سبحانه وتعالى. ثم ذكر الله تبارك وتعالى من أثر هذه الصفات، قال جل وعلا: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. الله، هذه من حكمته ومن رحمته ومن إحسانه ومن تقديسه سبحانه وتعالى. قال هو الله الموصوف بهذه الصفة الذي تسبح له السماوات، ما في السماوات وما في الأرض، الملك القدوس العزيز الحكيم، هو الله الموصوف بهذه الصفات الذي بعث في الأمين. الأمين العرب قيل سموا أميين لأنهم لم يكونوا معظمهم أكثرهم يحسن القراءة والكتاب. قيل بأنه لما نزل هذا القرآن كان الذين يعرفون القراءة والكتابة في الجزيرة لا يتعدون 20 شخص فقط هم الذين يعرفون القراءة، فكانت أمة كما قال النبي: إن أمة أمية لا نقرأ ولا نحسب، لا يعرفون القراءة ولا الحساب. فإن بعضهم كان يعد يعني آخر عده إلى 1000 ويقول: والله لا أعلم بعد 1000 شيئا، يقول بس بعد 1000 ما أعرف، يعني أنا أعد شيئا بعد 1000. وكان النبي يقول: نحن أمة أمية لا نقرأ ولا نحسب، الشهر هكذا وهكذا وهكذا أو هكذا وهكذا وهكذا، ويعني قبض الأصبع الثالث حتى يبين يعني 29 و30، لأن بعض الناس لم يكن يعرف مدلول 29 ومدلول 30. فالشاهد قول النبي: إن أمة أمية، فهم الأميون العرب الأميون. قيل أن نسبة من لا يقرأ ولا يكتب إلى أنه أمي نسبة إلى يعني إلى أمه، أنه يعني كان لازم أمه، هو الذي يلازم أمه ولا يخرج لطلب العلم ونحو ذلك، فيبقى على حاله. الله أعلم بمعنى يعني بسر الاشتقاق من يعني الجاهل بالقراءة والكتابة، يعني لماذا سمي أميا. هو الذي بعث في الأميين العرب الذين لا يحسنون قراءة ولا كتابة، وكانت أمة على هذا النحو، رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. يعني أمر يعني انقلابي، أمر في الأمة الأمية يخرج الرسول المعلم الذي يعلم هذه الأمة الأمية لتكون هي الأمة المعلمة لكل الأمم والقائدة لكل الأمم إلى طريق الله تبارك وتعالى. فهو أمر معجز، أمر لا شك إعجازي. فالله الرب الإله سبحانه وتعالى المسبح المنزه يختار أمة جاهلة، أمة أمية، فيختار رسولا منهم أمي كذلك لا يعرف القراءة والكتابة، فيجعله رسوله إلى العالمين يعلم البشرية كلها ويعلم هذه الأمة الجاهلة، لتكون هذه الأمة الجاهلة الأمة الأمية هي أستاذة العالم، هي معلمة العالم كلها، أعظم تعليم تدعوها إلى أعظم تعليم إلى صراط الله تبارك وتعالى، الذي هو العلم اليقيني العميق، العلم بالله تبارك وتعالى وبرسالاته وبطريقه وبتشريعه، والذي يسع يعني هذه الدنيا كلها. طبعا دون هذا علم الصناعات والتجارات والزراعات، فإن هذا من العلوم يعني الحيوانية التي قد تحسنها حتى الحشرات، لكن كالنحل وغيره في الهندسة والبناء وغيرها. وإنما هذا العلم الشريف، العلم العميق، علم المعاني، علم الدين، فالله تبارك وتعالى يجعل هذا العلم الذي هو أشرف العلوم وأعلاها يعلمه هذه الأمة الأمية. قال هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم عربي من نفس الأمة الأمية، أمي كذلك لا يحسن القراءة والكتابة،
ولكنه أمي يتلو عليهم آياته، يقرأ عليهم آياته. كيف الأمي يحفظ ثم يقرأ؟ قراءة الأمي لا شك أن هذا أمر معجز. وأول ما جاء النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. والنبي قال: أنا لا أقرأ، لكن هذا طبع في صفحة فؤاده صلوات الله وسلامه عليه. كانت الصفحات التي يقرأ منها النبي هو هذا القلب، فالله تبارك وتعالى يطبع هذه العلوم على صفحة قلب النبي صلى الله عليه وسلم. قال: نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. كان النبي يستمع إلى آيات الوحي فتنطبع في قلبه. قال له الله تبارك وتعالى: لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه. جمعه في صدرك وقرآنه بلسانك، فإذا قرأناه يعني قرأه الملك فاتبع قرآنه أي بالإنصات إليه. ثم إن علينا بيانه، كذلك نوحي إليك بيان هذا الأمر وتعليمه. فهذا النبي الذي لم يتعلم بالقلم ولم يتعلم بالقراءة والكتابة ولم يؤتيه الله تبارك وتعالى كتابا يقرأه، وإنما جعل قلبه صلى الله عليه وسلم هو الصفحات التي يطبع الله تبارك وتعالى عليها كلامه. ثم أخرج الله تبارك وتعالى هذا المكتوب في قلب النبي على لسانه صلى الله عليه وسلم، فقوم الله تبارك وتعالى لسان النبي صلى الله عليه وسلم. إن علينا جمعه وقرآنه، جمعه في صدرك وقرآنه بلسانك. فكان النبي إذا انفصل عنه الوحي صلوات الله وسلامه عليه تنطبع هذه الآيات في صدره ويعلمه. ويبقى هذا النبي الذي لم يقرأ ولم يكتب معلم البشرية كلها صلى الله عليه وسلم، معلم الناس، ويعلم أمية على هذا النحو، ويخرجهم بعد ذلك من الظلمات إلى النور. ليس فقط تعليم شقشقة يعلمهم علم فقط في اللسان وفي الفكر، وإنما يعلمهم العلم الذي يغير حياتهم يغير سلوكهم، يغير قلوبهم، ينقلهم نقلة هائلة جدا من الظلمات التي كانوا فيها إلى هدى الإسلام. يكون الشخص قاسي القلب ظلوم جهول، ثم إذا به يتحول بهذا إلى أن يكون رحيم رقيق العاطفة عظيم الشعور عالي الهمة متجه إلى الله تبارك وتعالى، أمر عظيم. بعد أن يكون من الذي يقتل يدفن ابنته في التراب ظلما وعدوانا، إذا به لا يظلم يعني هرة، لا يظلمها. أمر عظيم، نقلة هائلة جدا من هنا إلى من هذه الظلمات العظيمة إلى نور الإسلام. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم صلى الله عليه وسلم يتلو عليهم آياته، يقرأ عليهم آياته، آيات الرب سبحانه وتعالى، قرآنه المنزل على صدره صلى الله عليه وسلم، ويزكيهم يطهرهم. هذا الإنسان العربي الجاهلي الجاهل القاسي الظلوم الجهول الذي اعتقد الظلم واتخذه بكل معاني الظلم، إذا به يتحول إلى إنسان آخر سكي النفس طاهر الفؤاد طاهر الذيل مستقيم على أمر الله تبارك وتعالى، عالي الهمة، همته في السماء، همته ليخرج الناس من الظلمات إلى النور، أن يبذل لهم بلا ثمن، يبذل ما يبذل بلا أجرة وبلا ثمن، ليس يظلم ليأخذ أموال الناس، بل ينفق أمواله في سبيل الله. ويزكيهم زكاة طهارة نفوس، ويعلمهم الكتاب والحكمة، يعلمهم الكتاب القرآن المنزل من الله تبارك وتعالى، كتاب مكتوم، والحكمة العلم الكامل يضع الأمور كلها في نصابها. وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين، يعني وإن كانوا من قبل نزول هذا القرآن لفي ضلال مبين، مع هذا الضلال المبين لكن إرادة الله تبارك وتعالى أن يخرج هذه الأمة الأمية الجاهلة على هذا النحو ليضعها على صراطه سبحانه وتعالى برسول أمي. كذلك ما يجيب رسول يعني قد عرف القراءة والكتابة وكذا، بل برسول أمي منهم يختاره الله تبارك وتعالى يكون هذا، فيكون هذا إعجاز منه سبحانه وتعالى.
نقف هنا، نكمل في الحلقة الآتية إن شاء الله. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.